تأجيل القرار ما كيكونش واضح ديما، يعني ما كنقولش راسي أنا هارب من تأجيل القرار، ولكن كيبان وكيجي على شكل إحساس داخلي كيبقى يتعاود، فكرة كتبقى تدور في راسك، خطوة عارف راسك أنك خاصك ديرها ولكن كتقول ماشي دابا، وأحيانا كتقول مازال الحال، مع أنك عارف داخليا أن الموضوع خاصو يتحسم، وأحيانا كتلاهي راسك بحوايج ثانوية فقط باش ما تواجهش القرار الحقيقي، باش تبقى بعيد عليه وتبقى بعيد على ديك النقطة اللي déjà مبرزطاك. المشكل ماشي في صعوبة القرار ولكن في التأجيل ديالو، ولما كتأجلو كيزيد الضغط، كيزيد التوتر، وكيبقى داك الإحساس ديال التأجيل في الداخل ديالك كيستهلك طاقتك بلا ما تحس. القرار اللي كتاخدو اليوم غالبا هو اللي غادي يحل لك باب الراحة غدا، لأن عدم اتخاذ القرار راه حتى هو قرار وكيخليك واقف في بلاصتك.